بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده جايين نصور عند الفراخ الهندي اهي. الحمام بسم الله. لسه مطلعتش يا زوزو. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله اكبر، ما شاء الله ما شاء الله، الله اكبر. ثلاثة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. انت لسه ما طلعتش يا حبيبتي. ما شاء الله، لا قوة الا بالله. وانت بقى يا بيضاء، بسم الله الرحمن الرحيم. لك شام كده ليه؟ كل واحدة في جنب. ما شاء الله ما شاء الله. دي لسه ما طلعتش، ودي كان تحتها فراخ اشتريتيهم من تحتها بايظين. انت جاي هنا ليه؟ السمانة عادي. انت ايه اللي جابك هنا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. عملت لهم بواقي السمك وبواقي الخضار، بصل وبواقي السلطة والكلام ده كله بقى. نشوف هنا ايه. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. طلعت زغلولين. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه يا حبايبي، الفراخ الصغيرة بتاعتنا، الفراخ الصغيرة. كان هنا حمامتين لسه متاخدين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. واحد اهو. ما شاء الله ما شاء الله. يعني اللي عايز منكم اي حاجة، حمام موجود، فراخ موجودة، هندي، بلدي، جميع انواع الطيور موجودة. اللي عايز اي حاجة يقول لي بس، او يبعت لي وانا هرد عليكم ان شاء الله، ونشوف هنتقابل فين. واللي عايز حاجة تحت امره. الحمام هناك اهو. نفتح الأوضة التانية نشوف الفرخة التانية اللي جوه. بسم الله بسم الله. دي فراخ وادي، فراخ وادي. ده الحضان اللي انا بحضن فيه الفراخ الصغيرة. ولسه شارية حضان تاني برضو، لسه هصوره معاكم. دي حضان اي كلام يعني دي، لكن دكها كويس ما شاء الله. جايبة لك فرخة، فراخ وادي. اي حد منكم عايز اي حاجة يقول لي، وانا تحت امرك يا جماعة والله.
دي فراخ وادي جايباها من المشاهد. الله يصلح حالها يا رب، حال المسلمين اجمعين يا رب، ويهدي الحل امته يا رب، يهدي الحل امتك يا رب، يا رب يهدي الحل امتك يا رب العالمين. اي حد يعوز حاجه يا جماعه انا تحت امركم. انا بعلفهم ايه، بعلفهم اهو، علف اهو. دي الشوكولاته دي، بعلفهم من دي، وبعلف برضو الكتاكيت اللي صورتها معاكم دلوقتي برضو من نفس الشكار. ماشي يا حبايبي، اي حد عايز اي حاجه، اي استفسار، اي حاجه، انا تحت امركم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.